يلا جيب بطاط خشتا اطلع هنا بالدرج، اطلع بالدرج. يلا جري يوسف، اطلع بالدرج. طيب جلس بابي، جلس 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 الداخل. فاروق اجي عندي. يلا فاروق اجي، عوم عندي، عوم عندي. مريم زوينة بلاصة زوينة. وين فاروق وين وين؟ دوس كرة دوس كرة. ثانية. جيب كل شيء. عم بيضالي برجليك، بيضالي برجليك، ما توقفش عليهم. لا نعس نعس. سلي سي عند محمد، سي عند محمد. يلا بيضالي برجليك، بيضالي برجليك. ما تدفعش يلعب، ما تدفعش يلعب. ادخل في الماء، ادخل ولا شيء عند يوسف. واجد صورة كلها راه قدام كان يجي مزيان وتاع عندي بيبان ولا صافي بيبان. لا غير نيت على يوسف، نيت على الدوام ما راه قدام. محمد لا محمد لا.
اللي عايز السباق اللي بيطلع عندي السباق.